بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي أينما كنتم أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير، وأسعد الله صباحكم ومساءكم وأوقاتكم بكل خير وبذكر الله سبحانه وتعالى. وأي مريض يتألم في صمت ويشاهدني الآن أو تشاهدني الآن، أو لك شخص عزيز على قلبك مريض وداخل الوصفة بغرض بغرض الشفاء، فأتمنى لك الشفاء العاجل، شفاء لا يغادر سقما، وهو القائل ادعوني أستجب لكم. فيا رب إني أدعوك أن تشفي هذا المشاهد الذي يشاهدني، وأن تلبسه الثوب الأبيض من الصحة والعافية، وأن تجعل أيامه الجاية أحسن بكثير من أيامه اللي فاتت، وأن تجعل القرآن الكريم ربيع قلبه. يا رب يا رب يا رب. وأنت كذلك قل يا رب. وكذلك أكثروا من الصلاة على الرسول، لأنها مفتاح للمشاكل عندكم في حياتكم، مفتاح للجميع. عندك كرب أو عوائق في الحياة أو عندك هم أو غم، أكثر من الصلاة على الرسول سترى العجائب بعدها. وكذلك لمن يطمح الحياة خالية من الفقر يكثر من الاستغفار، لأن سبحان الله كثرة الاستغفار ربي يرزق من حيث لا تحتسب. فسبحان الله هادو مفتاحين لحياة سعيدة. طبعا فذكر إنما الذكرى تنفع المؤمنين، لهذا أذكركم في كل فيديو مرضاة لله ولرسوله، وكذلك اكتساب للأجر لا غير. وكذلك أنت اللي كتشاهدني كتكتسب الأجر في الصلاة على الرسول، وأنك يعني كتكثر من الاستغفار كذلك. المهم ندخلوا في الوصفه على بركه الله. اذا كل من يعاني من السعال، كما كتلاحظوا ان في هذه الايامات خصوصا احنا في فصل الشتاء وفصل البرد وفصل الامراض والانفلونزا وهذه الاشياء كلها كتكثر في فصل الشتاء، والناس كثير كتعاني من السعال وكتعاني من خصوصا الناس اللي كتعاني كذلك من ضيق في التنفس، كذلك يعني امراض في الصدر مثلا. فهذه الوصفه اللي غادي نعطيكم ممتازه للسعال والكحه الناشفه، وكذلك السعال المزمن او الكحه المزمنه، وكذلك الناس اللي عندهم البلغم في الصدر راها ممتازه للبلغم، تذيب البلغم اذابه. وكذلك تنفع حتى الاطفال الصغار، لا مشكله ان يتناولوه. فهذاك البلغم اللي كيكون بالنسبه للاطفال ما كيعرفوش او لا يستطيعون استخراج البلغم او اخراج البلغم، فهو كيخرج مع البراز اكرمكم الله. اذا هذه الوصفه كذلك كتنفع وتنظف الصدر وتنظف كذلك الرئتين، يعني تنظيف رائع. وحطيت لكم وصفات خاصه بتنظيف الصدر وبتنظيف الرئتين، كلها ممتازه، بالاضافه الى هذه الوصفه كذلك. بالنسبه للكميه طبعا انا عندي فقط كميه لا باس بها، انا فقط لكي اريكم المقادير وطريقه الاستخدام. انتم ستاتون بالكميه التي ساذكرها لكم على طرف لساني. وكذلك بالنسبه للرضع انا ديما كنوصيكم فيها، وحتى الناس اللي مريضه امراض في العظام وفي المفاصل، الزيت السمسم العضوي يكون زيت السمسم اصلي. تاخذون ملعقه صغيره بالنسبه للاطفال الصغار والرضع ابتداء من اليوم الاول، وبالنسبه للكبار ياخذوا ملعقه كبيره في 3 ايام ما شاء الله. كذلك ممتازه للكحه، بالنسبه هادو الناس اللي كتجيهم كحه مؤقته وكتمشي، ياخذوا زيت السمسم اللي خديتو مع هذه الوصفه، راه ممتازه، يمكن في يوم او يومين تحد لكم من هاد الكحه بصفه نهائيه او السعال بصفه نهائيه. كذلك شنو قلت لكم؟ بالنسبه لزيت السمسم، الناس اللي عندها مشاكل في العظام تدهن به العظام، راه مقوي للعظام بشكل خيالي. كنقولها لكم شيء لان متاكده منه ومجرب، خصوصا كذلك الاولاد اللي كيتولدوا دهنوهم دائما بزيت السمسم، غتلقاو انهم غيولي فيهم نوع من الثقل، يعني حتى لو انه كيولي داك العظم عنده ثقيل، يعني العظم كيولي ثقيل وكيولي يعني قوي، ماشي ثقيل فقط بل قوي. اذا فقط الناس اللي عندها هشاشه في العظام تكثر كذلك من زيت السمسم. اذا فقط هذه معلومات اضافيه. اذا بالنسبه للوصفه على بركه الله ناتي ب نصف كيلو من التين المجفف، نصف كيلو كامل، طبعا انا ما عنديش كميه كامله، تحتاج نصف كيلو من التين المجفف، وسنحتاج الى 2 لتر من الماء. اول شيء سنقوم طبعا اقول لكم الوصفه فقط شفويه انها سهله، الا عملتها لكم يعني بالتطبيق غادي يطول الفيديو اكثر. اذا ناخذ هذا النصف كيلو كله نحيدوا له، نقوم بازاله الراس هذا والراس هذا، ثم بعد ذلك نقطع كل وحده نقطعها على نصفين، ثم نقوم باخذ هذا النصف كيلو كامل نقوم بغليه في 2 لتر ماء، ثم نقوم بالاحتفاظ به في اناء يكون اناء زجاجي او قنينه زجاجيه معقمه بالماء الحار. ثم بالنسبه لطريقه الاستخدام يشرب منه المريض كوب او كاس قبل الفطور واخر قبل النوم. بالنسبه عندما يعني نقوم بالاحتفاظ به في قنينه من الزجاج لا نقوم
تصفيته من يعني ناخذ فقط الماء، يعني يعني عفوا نضع في القنينه من الزجاج، نضع الماء المغلي مع التين، يعني كله، يعني لا تقومون بازاحته وتصفيته من التين مع بعض، يبقى منقوع فيه. ثم كما ذكرت نشرب من هذا المنقوع اللي هو الماء فقط بدون تين، نشرب كوب، المريض يشرب كوب في الصباح قبل الفطور، وكوب آخر في الليل قبل النوم، وذلك لمدة تقريبا 5 أيام. وكاينين بعض الناس اللي تحسنوا أقل من 5 أيام، أنا كنقول لكم أكثر شيء 5 أيام. بالنسبة للناس اللي عندها السعالة والكحة الجافة والمزمنة دائما عندهم هذه المشاكل، فهو في 5 أيام بإذن الله. وبالنسبة لمرضى السكري فيمنع عليهم منعا باتا أن يتناولوا هذه الوصفة، لأنك تعرفوا التين أنه كيرفع من السكر. بالنسبة للوصفة هي هذه، كنتمنى أنكم تجربوها وتنال اعجابكم بحول الله وقوته. وكذلك خذوا زيت السمسم، راه مفيد للكحه، زيت السمسم ملعقه كبيره للكبار ومعلقه صغيره للصغار، وكذلك للرضع. اذا احبتي استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعايه الله، ونتلاقاو في فيديو قادم. مع السلامه، ولا تنسوني من دعواتكم، ولا تنسونا من اللايك للفيديو لو اعجبك. دمتم في رعايه الله.